السلام عليكم. يومين صعبين جدا بيمر بيهم النادي الاهلي وما شفناهمش من العشر سنين اللي فاتوا، وخبر تعيين خالد بيبو مكان سيد عبد الحفيظ خلى الاهلاويه اتقسموا اتنين، جزء كبير جدا ضد رحيل سيد عبد الحفيظ وجزء موافق على قرار الاداره وتعيين خالد بيبو. انا عن نفسي مش عارف ازعل ولا افرح ان كابتن سيد عبد الحفيظ هيبقى معانا باستمرار على قناه الاهلي ونسمع ونقول قول يا سيد سمعنا كلامك حلو ومتعنا، ولا ازعل اني مش هشوف سجدته بعد كل جول بيجي للنادي الاهلي، ولا قعدته على الدكه زي النسر بيدافع بكل ما يملك على الكيان. ولكن في حاجة مهمة جدا وهي دي الزتونة، موضوع تعيين خالد بيبو وإقالة الكابتن سيد عبد الحفيظ قرار غريب وقرار مفاجئ وكل الناس عايزة تعرف ايه السبب. انا هقول لك الزتونة. السبب ان الكابتن سيد عبد الحفيظ عمل عقوبة على حسين الشحات 300,000 جنيه مصري بعد مشكلة الشيبي، وكان رد الإدارة على الكابتن سيد عبد الحفيظ هو تغليظ العقوبة على حسين الشحات. فالكابتن سيد رد على الإدارة وقال لهم ليه تغلظوا العقوبة؟ 300,000 مبلغ مش قليل، وده شيء وارد اللي عمله حسين الشحات بيحصل في الملاعب، وتقريبا كل اللي قاعدين كده لعبوا كورة وعارفين ان اي لاعب ممكن يفقد سيطرته في اي وقت، وده شيء وارد في كل مكان. كفايه عليه 300,000 المرة دي، ولو كرر الغلط يبقى من حقكم تتخذوا معاه القرارات المناسبة. وكان رد الإدارة بعد كلام الكابتن سيد عبد الحفيظ ان هم عايزين يغلظوا العقوبة لمليون جنيه مصري، ويا اما بيع اللاعب يا اما اعارته. فكابتن سيد عبد الحفيظ وهو قاعد على ترابيزه الاجتماعات ابتسم ابتسامه سخريه من الكلام اللي بيتقال لانه مش عاجبه. قال لهم نبيع مين؟ حسين من اللعيبه المهمه جدا في الفرقه الفتره اللي فاتت ومجهوده كبير جدا، والموسم ده مموت نفسه عشان النادي، يوم لما يغلط اذبحه. بصراحه كلامكم مش في محله. وقام الكابتن سيد عبد الحفيظ من الاجتماع، وكان الرد هو استبعاد الكابتن سيد عبد الحفيظ وتعيين خالد بيبو مكانه. يعني عشان الراجل قال رايه وقال الصراحه تقوموا عاملين معاه كده؟ مع واحد من عواميد النادي ويمكن عمل للنادي اكتر من اي حد فيكم واكتر من الخطيب ذات نفسه، الخطيب اللي عمال مهتم بالحفلات والانشاءات ومش مهتم بالصفقات ومتاخره لغايه دلوقتي، مع ان النادي فيه فلوس، ومهتم بالخصم من اللعيبه، والمهم في الاخر كلام الخطيب هو اللي يمشي. احب اقول لك يا كابتن خطيب كلنا بنحبك، بس مش اكتر من النادي الاهلي ومصلحته. الاهلي فوق الجميع. رحمة الله على الكابتن صالح سليم طبقها على نفسه قبل كل الناس، وحضرتك يا كابتن خطيب بتخلف وعود الاهلي وقواعد النادي الاهلي، وحضرتك كمان مش عايز يحصل مواضيع على الميديا، فاجبرت الاهلاوي اللي بجد اللي عارف ان هو مش هيتاخر على النادي الاهلي وعينته في منصب تاني علشان ما حدش يقول الاهلي عمل وسوى. وكابتن سيد سكت وضعف حبا في النادي الاهلي، والنادي الاهلي اكبر من اي حد وفوق اي حد حتى لو كان مين. حضرتك عملت انجازات كتير ومحدش ناسيها، ولكن حضرتك امشي عشان الكوادر الجديده تعرف تاخد دورها وتتاهل وتطور في النادي زي ما انت بتقول وتاخد خبرات. حضرتك معدي ال60، كابتن محسن صالح معدي ال60، كابتن زكريا ناصف معدي ال60، فسيبوا الكوادر الجديده بقى. مش ده اللي في فكركم؟ خلاص امشوا انتوا كمان وسيب الشباب هي اللي تكمل. ولا هي عند كابتن سيد عبد الحفيظ بس ووقفت؟ ياه، ما كنتش اعرف انك غالي قوي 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 يا كابتن سيد، وتستاهل كل الحب ده يا غالي، يا اعظم مدير كوره مسك بعد صايبه البطل رحمه الله عليه. هتفضل في قلوبنا مهما يمر الزمن، مهما يحصل انت من اساطير وعظماء النادي الاهلي. ويا ريت كمان اداره الاهلي هي كمان تدور لها على مناصب تاني غير اللي ماسكاها، وسيبوا الكوادر بقى. ما كنتش حابب اهاجمكم كده ولا اطلع اقول عنكم اي كلمه، بس انتوا اللي اجبرتونا نقول كده، لان هنا مصلحه النادي الاهلي ابدى من اي حد واحسن من اي حد. كلنا بنحبكم بس مش اكتر من النادي الاهلي. اهلاوي انا والفخر ليا، وهفضل ادافع عن النادي الاهلي لاخر نفس فيا. السلام عليكم.